اتفاجئت برمضان وما حضرتيش اي حاجه خالص. انا جايه النهارده انقذك بثلاث انواع مخللات سريعه: مخلل مشكل ومخلل الخيار وليمون معصفر سريع. هتاكليهم كلهم بعد 3 ايام بالظبط. يعني لو حضرتيهم النهارده هتاكلي منهم اول يوم رمضان، واوعدك انك هتاكلي احلى مخلل مقرمش وليمون زبده كهرمان زي ما انت شايفه كده. لايكات كتير قوي للفيديو الجميل ده لانه يستاهل. وهاتيلي اي خضار انت حابه تخلليه. جبت قرنبيط، قرنبيطه صغيره، وجزر وليمون وشطه بقى ولفت اللي موجود في السوق كله انزلي هاتيه. القرنبيطه ابتديت ان انا افصصها لوردات صغيره خالص بالحجم اللي انتوا شايفينه ده. الخضار بتاعي مغسول وغسلاه بميه دافيه علشان برضو يبقى متعقم، بس بلاش الميه تبقى سخنه قوي، تبقى دافيه كده. الجزر قشرته وبعد كده ابتديت ان انا اقطعه بقى بالقطاعه المشرشره دي، بيكون شكله حلو قوي. ما تخليش التقطيعه تخينه قوي علشان يستوي بسرعه، عاوزاه عيدان بالشكل ده. اخدت تقريبا ربع كيلو ليمون وابتديت ان انا اعصره بعد ما غسلته طبعا، وسبت القشر على جنب لان انا مش هرميه احتاجه. واخدت العصير برضو على جنب وهقول لكم دلوقتي هنعمل فيه ايه. بجيب حله على النار فيها ميه، الميه تكون بتغلي، بنزل بالجزر يا دوب بنزل بيه، بقلبه تقليبه واحده وبشيله على طول. ما تعدلوش ولا دقيقه علشان احنا عاوزين الخيار يبقى مرمي. يا دوب نزلت بيه وقلبته في الميه وطلعته على طول. والقرنبيط هكذا نزلت بيه قلبته تقليبه وقمت مطلعاه على طول. بعد كده الليمون بقى بنزل بيه، او القشر بتاع الليمون بنزل بيه وبعدله 5 دقايق علشان الليمون بياخد وقت في السوا، فعايزينه يستوي كويس معانا شويه. بعد كده بطلع الليمون، وكان عندي شويه بصل كده صغيرين، هو مش قوارمه صغيره قوي بس يمشي حاله. نزلت بيه برضه بيه في الميه وقلبته تقلبتين اتنين وطلعته على طول عشان يبقى سهل معايا في التقشير. بس بطلع البصل بنزله تحت الميه من الحنفيه علشان توقف التسويه والبصل ما يستويش معانا. احنا عايزين بس يبقى سهل فك القشره ويدبل دبلان بسيط كده. بعد كده بجيب اللفت غسلته كويس وابتديت ان انا اقطعه. والبصل هنا بعد ما بردته قشرته وشلت الجزئين اللي فوق وتحت دول. وابتديت ان انا اشق بس البصلايه من النص كده، ما بوصلهاش للاخر عشان التتبيله توصل لها وتستوي بسرعه. كمان الخيار بعد ما غسلته وشلت الاطراف بتاعته، وابتديت اقسم الخيار على 4 شرايح. الخيار اللي عندي صغير مش كبير، بس مهم بقى تجيب الخيار ويكون رفيع، وبلاش الخيار يكون دبلان عشان مش هيقرمش. هات الخيار طازه وتعمليه طازه. عندي كمان شطه رفيعه بس الشطه دي حراقه، فانا بشيل بس العنقود بتاعها من فوق وما بفتحهاش عشان ما تخليش المخلل حراق قوي. وهتستوي معانا ما تقلقيش خالص. جهزت بقى دلوقتي هريسه شطه، ويا سلام بقى لو معاها فلفل كمان عشان ما يبقاش حراق قوي. اخدت 3 او 4 معالق كده من الهريسه بعد ما فرمتها. حطيت عليها كوبايه عصير الليمون ونص كوبايه خل ونص كوبايه زيت وشويه كزبره وحبه البركه وعصفر. وحطيت كمان ورق لوري وقلبت التتبيله وريحتها خطيره. حطيت بقى عليها كل الخضار بتاعنا بعد اللي احنا سلقناه واللي احنا غسلناه وجهزناه وقلبته في التتبيله. عاوزه اقول لكم ان ريحه المخلل هنا لوحدها حكايه خطيره. بس في غلطه انا غلطتها اول مره هجربها يعني، ولقيت النتيجه ما عجبتنيش وهقول لكم عليها واحنا شغالين. كان عندي بقى زيتون مخلل، زيتون تفاحي وزيتون من اللي هو الكلاماتا برضو كنت مخللاه، اخدت منه شويه وحطيته مع المخلل متخلل جاهز. وجبت البرطمان بتاعي، البرطمان لازم يكون مغسول ومتعقم. تعقيم البرطمان بيكون بميه سخنه، بحط شويه ميه سخنه في البرطمان وبرجه وبفضيه وبسيبه بقى لحد ما يبرد وينشف. بعد كده حطيت بقى المخلل وكبسته كويس والتتبيله اللي نزلت منه. وجبت بعد كده 5 كوبايات ميه مغليه ومتبرده، حطيت عليهم 5 معالق ملح ومعلقه ونص سكر وقلبتهم مع بعض علشان نكمل بيهم بقى الميه بتاعه التخليل. بحط الميه لحد ما توصل للاخر خالص وبعد كده بغطي البرطمان. باحط كمان شوية ورق لورا على الوش بيحافظوا على المخلل ما يعملش عفونة، وفي نفس الوقت بيمتصوا الرطوبة اللي موجودة في المخلل. باغطي بكيس وباغطي البرطمان وباقلبه قلبتين كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده بقى باشيله على جنب. مخلل الخيار برضو الخيار مغسول بمية دافية ومتجفف، باشيل البوزين بتوع الخيار وباشقه بس شقة من النص كده، بس ما باوصلش الشق للنهاية. وباجيب البرطمانات باحط بقى عندي كرفس متقطع اختياري ممكن تستغنى عنه، ليمونتين كبار عصرتهم، حطيت القشر بتاعهم دلوقتي، وحطيت كمان شوية حمص ناشف وشوية بذور كزبرة، فصين توم متقطعين شرايح. وببتدي ان انا احط الجزر، بحاول بقدر الامكان تخلي مفيش فراغات. وبرده رجعت حطيت شوية حمص وعصير ليمون، قرنين شطة وشوية كزبرة وشوية كرفس. واخدت عصير الليمون اللي انا عصرته حطيت نصه في البرطمان ده ونصه في البرطمان ده، ومعلقتين خل، معلقة هنا ومعلقة هنا. وكل برطمان حطيت له معلقتين ونص ملح كبار. البرطمان ده بياخد نص كيلو خيار. حطيت كمان معلقة صغيرة من الهريسة اللي كنا مجهزينها هنا وهنا، وحطيت عليه مية مغلية، المية لازم تكون مغلية. وبقفل البرطمانات وبرجه كده علشان الملح يدوب، وبعد كده بشيله على جنب.
ده بقى خيار مخلل سريع تقدري تعمليه وتاكلي منه بعد يومين أو 3 بالكتير. جبت كيلو ليمون، بانقي الليمونة اللي تكون خشنة ويا ريت يكون حجمه كبير شوية، بابتدي إن أنا أعمل شقّات في الليمونة كده حرف إكس، بس ما باوصّلهاش للآخر، باخده باسلقه في مَيّة مغلية، بعد أول غلوة باعِد بالضبط 15 دقيقة. لازم الليمون يتسلق كويس عشان ده ليمون معصفر سريع وهيتاكل منه بعد 3 أو 4 أيام، فلازم يكون مستوي كويس. باسيبه يبرد بعد كده، والمَيّة دي بقى استخدميها في التنضيف، بتنضّف حلو أوي. بعد كده هاجيب دلوقتي بولة عشان أجهّز التتبيلة، معلقتين كبار من هريسة الشطة، باحط عليهم عصير ليمونتين، معلقتين 2 خل، معلقتين كبار عُسفر، معلقة صغيرة كركم، ومعلقة كبيرة من حبة البركة، و4 معالق كبار ملح مليانين مهرّمين، ومعلقة سكر، وحطيت كمان تِلت كوباية زيت، وباقلّب التتبيلة ريحتها وشكلها حلو جدًا، هتطلّع الليمون المعصفر معاكِ زبدة. أخدت تقريبًا 3 أو 4 معالق كده على جنب، وبعد كده حطيت الليمون بقى في الباقي التتبيلة وقلّبتها، وعاوزة أقول لكم إن شكله هنا أصلًا لوحده حلو أوي كإنه فعلًا اتخلِّل، لإن الليمون بالفعل مستوي. قلّبته بقى في التتبيلة، وباجيب البرطمان باحط شوية من التتبيلة تحت، والبرطمان زي ما اتفقنا متعقّم كويس ومتجفف. باحط بقى الليمون المعصفر جوّه التتبيلة، وما بين كل طبقة ليمون باحط طبقة من التتبيلة اللي شِلناها على جنب. عاوزة أقول لكم إنه ما احتاجش إن أنا أحط له مَيّة مغلية أصلًا، لإن التتبيلة وصلت لحد وش البرطمان من فوق. حطيت كمان قرنين شطة كنت نسيت أحطهم، وما احتجتش أضيف مَيّة خالص نهائيًا. لو احتجتِ تضيفي ممكن تضيفي مَيّة بس تكون مغلية ومتبردة، وباقفل البرطمان وباسيب المخللات دي في المطبخ. بافتح عليها بعد 3 أيام أو 4 أيام بالكتير. بعد ما بافتح عليها بقى باشيلها في علب بالمَيّة بتاعتها وبادخّلها التلاجة، هتفضل مقرمشة معاكِ لآخر واحدة. الغلطة اللي قُلت لكم عليها بقى دي وكانت أول مرّة أجرّبها بنصيحة حد قال لي عليها يعني، إن أنا حطيت زيت على مخلل المشكل اللي هو الترشي. بصراحة ما عجبنيش، أنا طول عمري باعمله من غير الزيت، بيطلع زي بتاع السوبر ماركت، فاستغنوا عن الزيت خالص.